نبداو بالوصفه الثانية على بركة الله، الوصفة اللي تعرفوها جميع المغاربه، وهي الوصفة ديال سنة حرام او سنة مكي. وهي هذه متواجدة عند العطار، 5 دراهم يعطيك كمية قد هذه او اكثر من هذه. كنضيفوها الكاس ديال الماء على هذا الشكل، ولا كنديروها في ابريق ماء سخون. سنة مكي ما كنستعملوهاش دائما الا في حاله الامساك الشديد، اللي عنده امساك شديد كنضيفو كمية بحال هذا الشكل، ما نضيفوش بزاف، معلقه صغيرة. كنخليوها لمدة ديال 10 دقائق حتى ربع ساعة، وكنشربو كاس الريق، والنتيجة راه جيدة وجيده جدا ومستعمله، والمغاربة كلهم راه تيعرفوا هاد السنة مكي والفوائد ديالها. هي ما كتستعملش دائما الا في حاله القبض الشديد.